Share الفيديو. الا كنتي كتخاف غير حيديه بلا ما تفرج فيه، غير دوزيه. كيقول لك دوك اللي كيطيروا كيجيبوه في ريوسهم. واحد الدري كان في واحد الزنقه، كان اي حاجة تحدي كيطير. كيقول لك صياد النعامه يلقاه. شنو هو الدري؟ شنو غادي يوقع ليه؟ كتسمع بالحمام مسكون، حمام مسكون، كتسمع كيقول لك راه حمام مسكون، ما حمامش مسكون. الدري غيوقع عليه واحد المشكل، وهذا المشكل خايب، غيدوز واحد الايامات خايبين في هذا الحمام هذا. قبل ما يتسكن هذا الحمام غادي نمشيو نشوفو كيفاش تتسكن هذا الحمام. هذا الحمام في حي شعبي، زعما كاين حي شعبي فيه واحد الحمام. هذاك الحمام قرب واحد العيد، وذاك الحمام كيعمر بزاف. نتوما عارفين الايامات ديال العيد كيكون هذاك الحمام كيعمر بزاف، الناس كيمشيو ليه بزاف، يمشيو للحمام. وهذيك الزنقة كان فيها واحد الشمكار، واحد الدري كيتريني مزيان، ما كيتحاملوش داك الجوج من الصغر ديالهم، ما كيتحاملوش في هذيك الزنقة. داك الدري اللي كيتريني مزيان تبارك الله عنده الشعر وكيتريني وصحاح، وهذاك الشمكار ما كيتحاملش هو وياه. قرب هذاك العيد، هذاك الحمام اللي كاين في هذاك الحي تماك مشاو كيعوموا فيه في العشية. هذوك جوج دراري تلاقاو في الحمام، الاخر ما كيحمل الاخر، زعما كاين جوج ما كيتحاملوش. وعرفوا الناس دوك الجوج ملي تلاقاو تما في الحمام عرفوا غادي يتضاربوا جوج، عرفوا غادي ينوضوا الصداع. داك الشمكار حاط واحد السطر حدا واحد الروبيني، اللي جا كيقول لي نبغي نعمر كيقول لي سير عمر ليه، اللي جا كيقول لي سير عمر ليه. هذيك الزنقة كلهم كيخافوا من هذاك الشمكار. ويجي عنده داك اللي كيتريني مزيان تبارك الله وعنده الشعر، هو اللي غيوقع عليه المشكل. جا عنده قال لي باغي نعمر السطل، شاف فيه الاخر قال لي سير عمري لي، اللي قال لي غنعمرو من هنا، غادي شحال حتى وخليني نعمر. قال لي السطل، قال لي انت مخلص بحالنا بحالك، غنعمر من هنايا. قال لي هنا، قال لي باش تضارب، قال لي هنا، قال لي راه ما كاين لا جناوي ولا والو، قال لي باش تضارب غنضاربوا في هذا الحمام هذا. عارف ديك الايامات كانوا الناس كيدخلوا دوك الزيزوارات ديال درهم، كانوا يديروهم في واحد الماكينة وكانوا يحسنوا بهم. ديك الايامات شحال هذه، داك الشمكار هز واحد الزيزوار في ليدو مع وقف، حيت الاخر صحيح عليه ما غيقدرش يتضارب معاه، مع وقف هو ضربوا بهذاك الزيزوار، ضربوا العنق، هو يشرق ليه عنقو، ضربوا واحد الضربة بحال دابا حولي. الناس ملي شافوا ديك الضربة بحال هكا كبيرة، الناس بداو كيغوتوا، بداو كيهربوا برا. الناس بدات كتهرب مع شاف الضربة كبيرة، الناس بدات كتهرب لبرا، الناس هربوا عريانين زعما كيتخلعوا. داك الشمكار تا هو ناض هرب. الاخر ملي دار العنق بحق مع السخون تماك والدم ديالو سخون طاح. الناس كتغوت برا، راه ضربوا، راه ضربوا، هذا هو هرب داك الشمكار، راه ضربوا. بقاو كيتسينوا الناس حتى جاو البوليس. ملي جاو البوليس بحال هكا لقاو داك السيد مغط، ما لقاوش، هذا هو المشكل، ما لقاوش نقطة ديال الدم، ما لقاوش في داك الحمام، في داك الدري ما لقاوش نقطة ديال الدم. وداك البوليسي هو يعيط، البوليس هما يعيطوا على داك الكسار، قال لي شكون اللي سايق الدم هنايا؟ قال لي حتى واحد ما قرب لي. قال لي ملي ضربوا الناس تخلعوا كلشي خرج برا. او قال لي الدم ما كاينش كيفاش؟ ويقول لي واحد البوليسي قال لي واقيلا، قال لي راه مع السخونيه ما بقاش الدم، مع بنادم سخون ما بقاش الدم نهائيا تماك. صافي جاو هزوا داك السيد قتلو مات، داو الاخر شدوه. هذا هو السيناريو اللي غادي يبدا في هذا الحمام هذا، هذا هو المشكل اللي غيبدا في هذا الحمام. الاخر داوه دفنوه، والاخر شدوه مشى للحبس. وذاك الحمام ملي سدوه الناس، ملي جاو البوليس سدوه صافي تسد، مع طاحت فيه روح صافي غادي يتسد. ولاو الناس كيدوزو من حدا بالليل كيسمعوا ديك التصفيرات ديال ديك الدري، حيت الدري اللي كان عنده الشعر كيتريني مزيان كان يدوز كيدير واحد التصفيره، واحد جوج تصفيرات كيديروا. الناس ولاو كيدوزو كيقولوا او كيفاش شكون اللي كيصفر منا؟ الناس كيقول لك واقع شي واحد من الدار كيصفر بالعاني، حيت كله شنو كاين يقول، شي كيقول لك راه كيسمعوا الهضرة، كله شنو كيقول. داك مول الحمام ولا كيطلع وكيهبط على الحمام ديالو باش يتحل مده شي 3 سنين هو كيمشي للمحكمة. داز هذيك 3 سنين بحال هكا، عطاو الرخصة باش يحل هذاك الحمام. الحمام شحال هو ساد؟ شي 3 سنين هو ساد. ملي جاب الرخصة بحال هكا عيط هذاك الكسال تماك. هذا هو المشكل اللي غادي يبدا. عيط الكسال قال لي جي راه صافي عطاونا الرخصة باش غادي نبداو خدامين. والناس ولاو خايفين من داك الحمام حيت طاحت فيه روح. صافي حلوا داك الحمام هكاك، حتى كيشموا شي ريحه ماشي تالليل، ريحه غريبة كيشموا في داك الحمام. ويقول لك الساقر داك الحمام، قال لي شو هاد الريحة اللي كاينه؟ قال لي هاد الريحة عمرني شميتها. قال لي في الحمام، قال لي راه شحال هو مسدود، قال لي راه بالسيف ما تشم هاد الريحة. دخلوا بحكا، الحمام باقي ما بدا ما والو، دخلوا بحكا هو ديك البلاصة ديال السخون، وما يلقاو واحد الحيط فيه الكحل والابيض، داك الجليج ولا فيه الكحل والابيض. والحمام هو يقول لاخو، قال لي حتى حنا امتى بدلنا الجليج؟ ويقول له داك الكسال، قال لي حنا عمرنا بدلنا الجليج. وقال لي كيفاش؟ قال لي ما عرفتش. وداك مول الحمام هو يقول لي زكا كاينه شي حاجة هنا في الحمام. مشاو خرجوا قبل ما نحلو، قال لي الهضرة، قال لي ما تقولها حتى واحد، قال لي سكوتش. مشاو جابوا واحد الفقيه هو اللي غيفسر لهم شنو هو كاين هنا في هذا الحمام. ملي جابوا داك الفقيه، فقيه كبير شوية، مع حط رجلو في الحمام هو يطيح هو يتهرس من رجليه. قالوا لي انت مالك؟ قال لهم شوف، قال لهم شي حاجة عندكم هنا في هذا الحمام، شي حاجة ما يمكنش، شي حاجة خطيرة عندكم هنا في الحمام. هو يقول هذاك الحمام، قال لي قال لي مع شرف شي، قال لي حط شي رجلك وتترفع، قال لي شي حاجة عندكم خطيرة. ويقول لي داك مول الحمام، قال لك الكسار، قال لي شوف، قال لي غنحيدو، قال لي غنحيدو الجليج وغنديرو جليج اخر. قال لي عيط لي شي معلم يحيد لي الجليج. الغد جابوا واحد المعلم حيد داك الجليج كامل، حيدو من تماك، دار لهم جليج ابيض، صاوب لهم داك الشيء باش غيبداو خدامين. الغد كيسيق داك الكسار تماك ويدخل السخون ويلقى داك الجليج نفس داك الجليج اللي حيد هذاك مول الجليج. ويتخلع، خرج كيجري، قال لي راه الجليج اللي حيدنا رجع. قال لي ما يمكنش، قال لي راه رجع. قال لي شحال تشوف؟ عيط لي في التليفون، جا هو يتخلع. قال لي زكا، قال لي خاصنا شي فقيه، قال لي شي فقيه يكون ماضي، قال لي خاصنا نجيبو هاد الحمام. جابوا واحد الفقيه متشدد مزيان، متشدد في الدين، هو يدخل وقال لهم شوف، قال لهم هنا عندكم واحد الطاقة، قال لهم بزاف، قال لهم هنايا، قال لهم مات فيه شي واحد، قال لي راه ميت فيه واحد. دخل بحكاك، خلاو دخل بوحدو، قال لي خليوني ندخل بوحدي. ملي دخل هو يخرج، قال لي شوفوا هادشي الحمام من احسن حاجة غتسدوه. قال لي لا ما نقدرش نسدوه، وانا طلعت وخسرت عليه وهادي وهادي، هو اللي كنترزق به الله، ما نقدرش نسد الحمام. قال لي شوف، هو داك الكسار كيسمعوا، هذا هو المشكل اللي غيوقع. قال لي شوف هاد الحمام الا شي واحد جاب الماء وخواه في ديك القرقاره اللي كاينه تماك في السخون، ولا حسب داك الجليج، ويقول لي مشي لعيبات اخرين، وداك الكسال كيسمع. قال لي السيد، قال لي هذا اللي دار هذا الشيء لحسب الجليج وكب الماء سخون هنا، راه غادي ترفع شي علام عمرو شافوه في حياته. صافي هذيك. هو يقول لهذاك مول الحمام، قال لي شوف، قال لي الهضرة ما تقولها حتى واحد، خلينا خدامين. صافي الحمام بدا مديمار، هذا خدام. اللي كيمشي للحمام كيحس بشي حاجة ماشي اللي كيحس بنادم كيريح حداه، كيحس بشي واحد داز من حداه. داك الكسال مشى واحد النهار، مشى عند مرتو وولدو، هذا هو المشكل اللي غادي يدير. مشى عند مرتو وولدو، قال لهم شوفوا، قال لهم الحمام، قال لهم راه جبنا واحد الفقيه، ما خصكش تحسب داك الجليج، وما خصكش تكب الماء، ولا درتي هذا الشيء غتغبر. ويقول لي الدري، قال لي بصح ولدو الصغير، قال لي بصح، قال لي قال لي غتغبر. نرجعوا دابا عند الدري اللي وقع ليه المشكل. هذوك جوج دراري وداك الكسال وداك الدري اللي كان زعيم اللي قلت لكم في الاول، صحاب. وداك الزعيم اي حاجة كيبغي يديرها. ناض واحد النهار داك الدري ود مول الكسال، قال لي شوف، قال لي شي الحمام راه قال لنا بابا لا حسبتي داك الجليج ولا كبيتي الماء، كبيتي في ديك القرقاره، قال لي السخون راه بنادم غيغبر. حتى قال لي لا، قال لي والله شي غيغبر. هي هذيك الدري داك اللي كيتحدى ديما كيقول غادي نمشي للحمام نجرب هاد اللعيبة، والله يجي نمشي للحمام نجربها، ديما هو الراس ديالو ديما غادي يمشي، والله يجي نمشي. واحد النهار كانوا لاعبين الدراري كره، جيو داك الدري وداك الكسال وداك الدري الزعيم، قال لي شوف، قال لي نمشيو للحمام. قال لي لا خويا، قال لي ما نقدرش، هو كاين تماك ما يخلينيش نعوم في الحمام. قال لي صافي غادي نمشي بوحدي وغادي نجرب هذيك اللعيبة. قال لي ما تجربهاش، قال لي والله يجي غادي نجربها. صافي لعبوا كره، مشاو في ديك العشية، مشى مع المغرب. مشى داك الدري الزعيم، الحمام خاوي ما فيه حتى واحد، كيدور خيفش، كيدور كيدور من هنا، كيدور من هنا، واحد شوية هو يريح في السخون ويقول والله اش ندير ديك اللعيبة اللي قال لي الدري اللي قالنا ما ديروش، هي اللي غادي نديرها ونشوفوا واش كيكذبوا ولا بصح. ناض هكاك كيحسب في هذوك الجليج، ناض كب الماء، كيكب كب الماء، كيكب الماء سخون، كيكب الماء سخون، ما خايفش. قال ما كاين والو، كذابين. قال لي داك الدري الزعيم بحال هكا جالس في السخون، داير بحال هكا مغاط في السخون، مغاط واحد شوية ويحس بالماء كيتكب الماء سخون، وينوض بحال هكا ويلقى واحد حاط راسو في الماء مسخون، كيكب عليه الماء سخون. الدري وينوض تخلع، ناض بغى يخرج، ناض بغى يخرج من الحمام ما لقاش الباب، ورجع عند هذاك خونا وضرب ليه كفش كشاف وقال لي شنو الباب؟ قال لي راه ما كاينش، قال لي ما كاينش الباب هنا في الحمام. ويشوف فيه بدا كيضحك، قال لي ما غاديش تخرج حتى من هنايا. صافي الدري هو يتخلع، قال لي سمع شي بواحد الدري كانوا قتلوه هنا في الحمام. الاخر قال لي كنت كنسمعها، قال لي اه، قال لي راه هو انايا. الدري هو يتخلع، قال لي غادي نوريك كيفاش ضربني داك خونا وكيفاش هربوا وكيفاش مت انا هنا في الحمام، غنوريك كلشي، غتشوفي كلشي، غتشوفي بين عينيك. الدري بدا كيغوت، قال لي واخا تغوت ما غيسمعك حتى واحد، قال لي كاين انا وياك. صافي بدا كيعاود لي كيفاش كيشوف الضرب، وداك الدري واللي كيعاود هادشي. دابا الدري دابا شنو وقع ليه؟ انا نقول لكم شنو وقع ليه. شي غيتيق هاد القصة وشي ما غاديش يتيقها. الدري شنو وقع ليه؟ 3 ايام وهو في داك الحمام، دارهم ملي جاو كيقلبوا عليه النهار الاول جاو كيقلبوا عليه في داك الحمام، او فين هو الدري غبر. مشاو هذاك الساعة قال لهم راه دخل، ما عرفتش واش خرج ولا لا، قال لهم ما نكذبش عليكم الدري غبر. كيدخلوا الناس كيقلبوا ما كاينش، هو راه كاين في الحمام. كيعاود ليه كيفاش كيموت، كيفاش هادي كيفاش هادي. واحد النهار داز ديك 3 ايام هو في الحمام غابر. ديك 3 ايام هما كيسمعوه بالليل قبل الفجر، كيسمعوه كيغوت بالجهد من الحمام. الناس تجمعوا تماك وتخلعت، خونا راه باقي في الحمام، الدري اللي كنا نقلبوا عليه هو في الحمام. ملي حلوة لقاو الدري ما كينوضش، مكوفن زعما، كاين مكوفن من اليدين ومن الرجلين. صافي هزوا الدري، عيطوا ليه على والديه، جاو داوه. الدري ملي ولا كينطق شوية راه هو اللي كيعاود هادشي، شي كيتيقو شي ما كيتيقوش، حيت الدري دازت واحد مده 7 سنين يلاه ولا كيهضر وكيحرك غير شوية رجليه، حيت شاف شي حاجة شافها، واخا كيقولها بنادم ما كيتيقوش. هذاك مول الحمام ملي تسمعش بحال هكاك صافي داك الحمام باعوه ريبوه وتبنات واحد الباطمه. ودابا لحد الان دابا يا ديك الباطمه راه ما كتسكنش، اللي كتسكن كيبان فيها ديك الدري جالس في الدروج، اللي كيطلع كيبان لي جالس في الدروج. ودابا ديك الباطمه راه باقا ما مسكوناش، واللي كيتسكن فيها ما كيبقاش، كيضرب السيمانة شهر ما كيبقاش فيها. راه كاين الجن، كاين الجن وكاين بنادم كيستهزئ شي حاجة كيقول لا ما كايناش، ولكن كاينه. كاين شي وحدين كيبان لهم شي حاجة ما نقدروش حنا نشوفوها. الله يعاونكم مع شي قصة اخرى ان شاء الله.